الصحابة كلهم عدول. إن من أمن الناس علي في صحبته وماله أبو بكر الصديق. لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا الصديق. أي الناس خير بعد النبي؟ قال أبو بكر الصديق. قال أبي بكر سيدنا وخيرنا وأحبنا إلى رسول الله الصديق. أنت صاحبي في الغار وصاحبي على الحوض الصديق. لا ينبغي لقوم فيهم أبو بكر أن يؤمهم غيره الصديق. أنت عتيق الله من النار الصديق.